السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا هاد الحصة غادي نديرو لو كور ديال لو موفمون d'une particule chargée dans un champ électrique uniforme. إذا باش نكريو un champ électrique uniforme, il suffit d'avoir un générateur de tension U. إذا غادي يكري لنا هاد الجينيراتور هذا واحد لا طونسيون اللي هي U. هاد ملي غادي يكون هاد الجينيراتور هاد لا بلاك غادي تلصقو فيه دو بلاك إلكتريك. هاد لابلاك اللي الفوقانيه غتولي شارجي بوزيتيفمون حيت لاصقه مع لا بورن بوزيتيف، وهذه اللي تحت غتولي شارجي نيجاتيفمون حيت لاصقه مع لا بورن موان. وبالتالي غادي تكري لنا واحد لا بلاك دو هوت بوتونسييل اون بلاك دو باس بوتونسييل. اذا اوتوماتيكمون غادي يولي ان شون الكتريك اللي تيمشي من لا بلاك دو هوت بوتونسييل فيغ لا بلاك دو باس بوتونسييل. اذا شكون هما لي كاركتيرستيك دو شون الكتريك Les caractéristiques, la direction elle est orthogonale aux deux plaques. Pour le sens, elle est de la plaque de haute potentielle vers la plaque de basse potentielle. Et pour la norme ou bien l'intensité électrique, il donne E, H غادي تساوي E تساوي l'intensité ديالو E تساوي U sur D. شكون هي D؟ هي la distance entre les deux plaques, صافي دي. اذا اش كنعرف انا يو بالفولت و دي بالمتر. اذا لونيتي ديال لو شون الكتريك غتكون بالفولت بار متر. واضح؟ اذا حتى لهنا مزيان. اذا فاش كنحطو مثلا ان الكترون اون شارج، صافي فاش نحطو اون شارج مثلا ان الكترون في هذه الحاله هذه غادي بواحد الفيتاس اللي هي في زيرو مثلا باراليل مع هاد لي دو بلاك. اذا غادي نلاحظوا بان هذا الالكترون غادي يوقع عليه واحد لا ديفياسيون الى دخل لهذا لو شون، الى دخل لهاد البلاصه اللي فيها ان شون الكتريك. هاد لا ديفياسيون غادي بحال كيتجذب نحو ديك لا بلاك الفوقانيه اللي هي بوزيتيف حيت هو شارجي نيجاتيفمون. مفهوم؟ اذا هنا كنقولوا بانه اي شارج الكتريك فاش كتدخل واحد لو شون الكتريك تتولي سومي ا اون فورس الكتريك. هذيك لا فورس الكتريك تديها باتجاه واحد لا بلاك. إلا كانت لا شارج نيجاتيف تتجر نحو لا شارج نحو لا بلاك اللي هي بوزيتيف. في هذه الحالة كنقولوا بأن إلي سومي ا اون فورس إلكتريك اللي هي اف او. هاد اف او هادي شكون هما لي كاركتيرستيك دو اف او؟ أولا لا ديريكسيون ديالها إلي بيربونديكولير أو دو بلاك. بالنسبة لو سونس على حساب لا شارج. إلا كانت نيجاتيف تيكون لو سونس ديالها اون اوبوزي مع او. واش واضح؟ وبالنسبه كيفاش كنكتبوها اف او هذه هي لا فورس الكتريك تكتب على شكل كي فوا ان. اذا بالنسبه لا ديريكسيون هي عندنا نفس لا ديريكسيون ديال او بجوج هون بيربونديكولير على لي دو بلاك. بالنسبه لو سونس على حساب كي لا شارج كي. الا كانت كي بوزيتيف تيكون عندهم لو ميم سونس. مثلا شديتي انت واحد لا شارج مثلا ان نيون بوزيتيف اللي هو ان كاتيون ياك اللي هو شارجي بوزيتيفمون. اذا في هذه الحاله هذه الا كان غادي بهذا الاتجاه هذا غادي يولي تي ديفيا لتحت. اذا غادي تكون اف او لهذا الشيء، صافي. اذا الا كانت لا شارج بوزيتيف اف او و او ils ont le même sens. الا كانت كي نيجاتيف تيكون اف او مع او en opposé de sens. ils ont des sens opposés. واضح؟ اذا هذا الشيء اللي كاين. بالنسبه للانتونسيتي ديالها ديال هاد لا فورس هادي، لانتونسيتي ديالها كنكتبو اف او لانتونسيتي تساوي اش كي لا فالور ابسولي دو لا شارج فوا او. اذا انا بغيت انا او اش غتساوي كذلك غتساوي اف او على كي. اذا اش كنعرف اي اف او سي اون فورس دونك لونيتي ديالها بالنيوتن، كي سي اون شارج لونيتي ديالها بالكولوم. اذا لونيتي ديال لو شون الكتريك غيكون كذلك نيوتن على الكولوم. اذا لو شون الكتريك عنده دو زونيتي، يا اما كنحسبوه بالفولت على المتر اولا بالنيوتن على الكولوم. تري بيان. اذا حتى لهنا مزيان. واش واضح؟ دابا غادي نديرو اون تيب دان كا. غادي ندرسو واحد الحاله مثلا ديال لا شارج اون شارج اللي دخلات لواحد لو شون الكتريك وخاصنا نلقاو ليها لاكسيليراسيون ديالها، نلقاو لي زيكواسيون اورير ديال لا فيتاس و لي زيكواسيون اورير ديال لا بوزيسيون، صافي لو فيكتور بوزيسيون او ام. ثم غادي ندرسو نلقاو ليكواسيون دو لا تراجيكتوار وكاع داكشي اللي غادي نديرو في هذا الدرس هذا اللي فيه لا ديفياسيون. اذا كاع داكشي غادي ندرسو. مفهوم؟ اذا مثلا شدينا حنا دو بلاك قلنا شارجي، صافي هادو شارجي، وحده شارجي بوزيتيف
والاخرى شارجي نيجاتيف. صافي. اذا هنا غادي نشدو مثلا اصل المعلم او. اذا هذا هو لاكس دي زيكس ياك. اذا هذا هو لاكس، نطولوه كاع واحد شويه. هذا هو لاكس دي زيكس وهذا لاكس دي زيكري. اذا هذا هو لاكس دي زيكري. مفهوم؟ شدينا مثلا باغ اكزومبل هنا كاين واحد لو شون الكتريك. مفهوم؟ هنا كاين واحد لو شون الكتريك تيمشي من بلس نحو موان نازل. اذا الا شديت واحد الالكترون الا دفعناه حنا واحد الالكترون هنا بواحد السرعه بدئيه في زيرو، ان الكترون. اذا ان الكترون شارجي نيجاتيف. اذا فين غادي يطلع؟ غادي يطلع للفوق. اذا بالنسبه للاف او اللي غادي تطبق عليه، غادي تطبق عليه واحد اف او نحو الاعلى. صافي. اف او غادي تكون طالعه للفوق. مزيان. اذا هذا الالكترون اش غادي يوقع ليه؟ غادي يوقع ليه ما يسمى بلا اون ديفياسيون. اذا غادي توقع ليه واحد لا ديفياسيون باتجاه لا بلاك الفوقانيه حتى يخرج من هذا الشون. في هذه النقطه هذه اس هنا السورتي غادي يخرج، ما غاديش يبقى سومي ا اوكن فورس، لان بالنسبه للالكترون هنا شكون الا درنا لو بيلون دي فورس. لو بيلون دي فورس عليه لو بيلون دي فورس. اذا لي فورس اللي مطبقه على لي زيليكترون هما دو فورس، لا فورس الكتريك و لو بوا ديالو. لو بوا اي نيغليجابل دوفون لا فورس الكتريك. اذا انت تولي الي سومي ا اون سول فورس اللي هي لا فورس الكتريك. اذا هي لا فورس اف او، لا فورس الكتريك. صافي. اذا دابخي اذا غادي نديرو لا دوزيام، اون ابليك لا دوزيام لوا دو نيوتن pour trouver l'accélération ديال cette charge et pour trouver aussi le vecteur vitesse et les équations horaires. اذا d'après la deuxième loi de Newton, on a H, on a FE تساوي MA. إذا par projection sur les deux axes OX et OY هنا كنلاحظوا بأن لا ديفياسيون راه كتكون صغيرة غير بواحد الزاوية اللي هي ألفا. إذا ممكن هذه ممكن نستعملوا لي كوردوني كارتيزيان وغادي تمشي بخير على خير. واش واضح؟ لأن ماشي هذه ماشي سيتا موفمون ماشي سيركولير، ماشي منحني بزاف، ما كاينش اون كروند كونكافيتي. إذا ممكن هنا نخدموا غير باش نديرو غير لا بروجيكسيون على اكس اي وراه بخير على خير. صافي. كما كتلاحظوا اف او راه سويفون اي. اذا هنا با بروجيكسيون اون تروف اش غنتروف نكتبوا ديك با بروجيكسيون نهضرها. اذا غنكتبوا اف او اكس تساوي ام ا اكس اي اف او اي تساوي ام ا اي. ونجيو لهنا نكتبوا بشويه علينا. اذا الا درنا الاسقاط ديال اف او على لاكس دي زيك غيعطينا صفر تساوي ام ا اكس ياك. و اف او اي اف او مع اي عندهم لو ميم سونس. اذا غنديرو زائد اف او تساوي اش تساوي ام ا اي. اذا هنا اش غادي نكتب؟ غنكتب لي كوردوني ديال ا اللي هي ا اكس تساوي صفر و ا اي تساوي اف او على ام. و اف او شكون هي لانتونسيتي دو اف او؟ هي اش؟ اف او تساوي كي فوا او. إذا هي كي لا فالور ابسولي دو كي فوا او sur m. إذا j'ai trouvé l'accélération suivant l'axe des y et l'accélération suivant l'axe des x. إذا voici les coordonnées de vecteur accélération. Donc دابا اش غادي ندير؟ خاصني نلقى لو فيكتور فيتاس. إذا لو فيكتور فيتاس كيفاش كيتغير؟ إذا اش غادي ندير؟ par intégration. إذا par intégration je trouve h v اللي هي h v de x اللي هي l'intégrale de 0 c'est une constante اللي هي v0x. v0x هي v0. صافي. إلا جيتو لهنا x 0 تساوي 0 y 0 تساوي 0. بالنسبة ل v0 عندها دو كومبوزونت v0x تساوي v0 و v0y تساوي 0. إذا v0 suivant l'axe des x. إذا في y اش غادي تكون؟ إذا في y
تساوي اش الانتيغرال ديال هادشي كلشي كونستون. اذا غيكون هو كي فوا او سور ام في تي بلس في 0 y اللي هي صفر. اذا بلا ما نديرها صافي. اذا هادو لي زيكواسيون horaires de la vitesse. Bien, voici les équations horaires de la vitesse. Maintenant, je fais les équations horaires du vecteur position de notre particule chargée. Et bien, pour trouver les équations horaires du mouvement ou bien de la trajectoire ou bien du vecteur position, je fais simplement l'intégration du vecteur vitesse. Et bien, pour trouver OM, je vais dire l'intégration de v de x, les ratatins h. هنا x de t غيكون هو v0 في t plus x0 اللي هي 0 بلاش حيدوها، و y de t هو اش هو الانتيغرال ديال شي حاجه شي كونستونت في x هي x او كاري على جوج في ديك الكونستونت، هي t او كاري على جوج في ديك الكونستونت اللي هي في هذه الحاله هي q e على m. اذا غتكون هي q e على دوزيام في t او كاري بلس h plus y0 هي 0 بلاش. إذا هادشي اللي كاين. إذا voici les équations horaires du vecteur position OM. Très bien. D'abord, je vais trouver H l'équation de la trajectoire. إذا هاد لا تراجيكتوار هادي راه كيفاش كتشوفوها على شكل H. شفتو كي دايره؟ على شكل ان parabole. إذا je dois trouver l'équation de la trajectoire sous forme d'une parabole ou bien parabolique. C'est une trajectoire اللي هي parabolique. إذا باش نلقى l'équation de la trajectoire ما خاصش تبان عندي t في y، خاص تكون t y en fonction de x. هذه هي l'équation de la trajectoire, c'est-à-dire h y en fonction de x. إذا خاصني نحيد t. باش نحيد t غادي نرجع لهنا. t اش كتساوي؟ t كتساوي x على v0 وكنعوضها في هنا. إذا y دو x اش غتساوي؟ هي q في e على دوزيام في t او كاري اللي هي x او كاري على v0 او كاري. صافي نديرو هكا كاع كامله. إذا هذه هي ليكواسيون باش كاع تكون مزيانه نديرو x او كاري هنا. إذا هذه هي ليكواسيون horaire de la trajectoire. إذا voici l'équation horaire de la عفوا l'équation de la trajectoire ماشي horaire، هذه l'équation de la trajectoire. Très bien. دابا اش غادي ندير؟ دابا غادي نديرو واحد القضيه مزيانه، شوفوا مزيان. نديرو لا سورتي. هذا البوان هذا اس ياك فاش كيخرج الالكترون من تيوصل على اس وكيخرج، واش باقي تيكون خاضع لا فورس الكتريك؟ نو. علاش ما بقاش لو شون الكتريك؟ لو شون الكتريك تيطبق غير بين هاد لي دو بلاك. ملي نخرجوا من هاد البلاك ما بقاش خاضع الالكترون، ما بقاش خاضع لا فورس الكتريك. صافي. اذا ما تيولي خاضع حتى قوه، وبالتالي هنا كيتطبق لو بروميي برانسيپ دو نيوتن او بيان لو برانسيپ دينيرسي. صافي. هادشي يقول لك لو برانسيپ دو لينيرسي، تيقول لك واحد الجسم ما خاضعش لحتى قوه تيكون في ان موفمون ريكتيلين يونيفورم. اذا هنا اش غادي يوقع لهاد لا بارتيكول؟ ملي غتخرج من اس ما غاديش تولي خاضعه لحتى قوه، غادي تمشي ريكتيلينيومون، مثلا حتى تضرب في واحد ليكرون. صافي. غتمشي ريكتيلين بحال الخط حتى توصل مثلا لهاد البوان هذا. صافي. مفهوم؟ اذا هنا تنقولوا بانه عندها واحد الفيتاس اللي هي في اس اللي هي كونستانت، تتكون غادي بواحد الفيتاس اللي هي كونستانت، وتكون اش لا تراجيكتوار ديالها ريكتيلين مستقيميه حتى كتضرب في ديك ليكرون. مثلا حتى الالكترون ضرب لنا في هذا البوان هذا مثلا سميوه بي، وهنا هذا البوان سميتو ام ياك، هذا البوان سميتو ام. كون مثلا ما كانش لو شون الكتريك الالكترون ديالنا غادي يكون غادي ديريكت حتى يتضرب في هذا البوان ام في ليكرون مثلا ليكرون، ولكن بما انه كاين لو شون الكتريك تضرب في البوان ام. اذا هذه كنسميوها دي او، هذه كنسميوها هاد المسافه من هنا حتى هنا كنسميوها دي او. صافي. هاد المسافه هادي نسميوها دي او من ام حتى لبي. صافي. مزيان. دابا رانا دابا نلقاو هاد البوان اس اللي هو ديال لا سورتي، نلقاو لي كوردوني ديالو اكس اس مع اي اس،
ونلقاو لا فيتاس ديالو في اكس اس مع في ايكغيك اس، وغادي نعطيكم علاش بغينا نلقاو هادشي لانه غادي ينفعنا مزيان. اذا غير نتوما انتبهوا تبعوا معايا ايطاب باغ ايطاب راه ساهل هادشي. اذا هنا الطول ديال هاد لابلاك هادي كامل الطول ديالها هو ال، صافي واضح. اذا شكون هو اكس ديال هاد اس؟ اكس ديال هاد اس هو هنا هو صفر وهنا ال، اذا هو ال، صافي. طول اكس اس اش يكون هو ال، هو الطول ديال هاد لابلاك، صافي. اذا انا بغيت انا نلقى ايكغيك اس غادي نعوض هنا، غنعوض اكس باش باكس اس اللي هو ال. اذا ايكغيك اس اش غادي يولي هو كي فوا او sur 2m v0 fois L au carré. هاني لقيت لي كوردوني دو بوان اس دو لا سورتي اكس اس مع ايكغيك اس. دابا نلقى الفيكتور فيتاس هاد في اس كيما قلنا تيدير هذا لا ديفياسيون بواحد الزاويه اللي هي الفا. واش واضح مزيان؟ اذا انا بغيت نلقى انا في اس غنمشيو ليكواسيون اوغير، ديما كنرجعو ليكواسيون اوغير ديال لا فيتاس هي هاد في اكس تساوي في 0 وفي ايكغيك تساوي كي في او على ام تي. اذا انا بغيت انا في اس غادي نعوض تما في اكس اس نو ديبون با دو تي، اذا هي نت في 0 صافي، ولكن في ايكغيك اس ديبون دو تي، اذا غيولي هو كي في او على ام في تي اس في لو طون فاش وصل لا سورتي. اذا بدينا هنا لو طون من هنا صفر بقينا كنحسبو فاش وصل لا سورتي هذيك هي تي اس، واضح. اذا ديك تي اس خاصني نلقاها شحال كتساوي. انا اش كنعرف بان لا فيتاس تساوي اون ديستونس فوا لو طون، ياك هذه هي لا فيتاس، واضح. في هذه الحاله عندنا اون فيتاس اللي هي كونستونت في 0 تساوي ديستونس على لو طون. فاش يوصل لو طون تي اس شحال غادي يكون قطع؟ غادي يكون قطع على ديستونس ال. اذا الا بغيت انا تي اس باش نعوضها هنا، تي اس اش غتكون؟ تي اس هي ال على في 0 صافي. تي اس هي ال على في 0. ايوا عوضوها هنا باش نلقاو لي كوردوني ديال لو بوين اس دو لا فيتاس. اذا فاش نعوضوها اش غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بانه في اس اكس تساوي في 0 ياك، وفي ايكغيك اس باش نديروها كاع هنا باش تبان لكم مزيان، في اكس اس تساوي في 0 وفي ايكغيك اس صافي. غادي تعوضوا غير تي اس بال على في 0، غتولي هي كي في او على اش على ام في تي اس في ال على في 0 صافي. اذا هذه هي اش في اكس اس وفي ايكغيك اس. شكون هي في اكس اس وفي ايكغيك اس اللي بغيتي تلقاوها في التعبير في الشكل؟ الا درتو الاسقاط على اكس غتعطيكم هذه هي في اس اكس وهذه في ايكغيك اس هي هذه الفوقانيه. اذا هنا الفا، اذا طونجونت الفا اش غادي يساوي؟ طونجونت هي السينوس على الكوسينوس، طونجونت الفا تساوي اش في ايكغيك اس على في اكس اس. هذه مهمه بزاف باش نلقاو ما يسمى بلا ديفليكسيون، ولا نلقاو هاد سميتو هاد لا ديستونس دي او. انا غادي نشرح لكم علاش مهمه بزاف. واش واضح؟ تري بيان. اذا حتى لهنا تنظن بان هادشي مزيان. اذا هنا لاحظوا مزيان، دابا لقينا اش لي كوردوني دو لا سورتي اكس اس و ايكغيك اس، و لي كوردوني ديال لا فيتاس ديال لا سورتي اللي هي في اكس اس مع في ايكغيك اس. دابا بغينا نلقاو ما يسمى بلا ديفليكسيون، غادي نلقاو لا ديفليكسيون. اذا هذيك لا ديفليكسيون اللي هي دي او كما قلت لكم في الاول، اللي هي هاد دي او هاد دي او هاد المسافه هذه خاصنا نلقاوها، ياك نلقاو لا ديفليكسيون اللي هي ديك بشحال ديفيات، بحال وقع لا ديفياسيون داك ليليكترون صافي. لا ديفليكسيون اذا هنا غادي نحسبوا دي او صافي، لا ديفليكسيون دي او. اذا اش غادي ندير؟ انتبهوا معايا مزيان. اذا غادي نشد هذه دي او، وإلا كملت
شوفوا هذا المستقيم هذا كون كملناه مثلا هكا غادي يجي لهنا ياك، غادي يجي هاد البارتي هادي. اذا من هنا من هاد البلاصه هادي نديروها بالاحمر، من هادشي راه كيتعطى في التمارين ياك، من هنا حتى لهنا هادي كتسمى دي، وهاد الزاويه هي الفا نيت صافي، وهاد الزاويه هي الفا، هاد الزاويه هادي. اذا هادي دي صافي. هاد البلاصه هادي الا كملتو على هاد الخط اللي هو ريكتيلين من لا سورتي حتى لهنا غيعطيكم الفا، وهادي من هنا حتى لهنا كنسميوها دي. في التمارين في الدروس في كلشي ديما كتسمى دي، هاد لا ديستونس دي، وهادي كتسمى دي او اللي تتسمى لا ديفليكسيون اللي تيقول لك لقاوها ليا. الا حنا غادي نلقاوها، حنا اش غادي نديرو باش نلقاوها؟ عادي جدا. علاش انا استعملت هاد طونجونت الفا؟ اسهل طريقه في نظري انا، تبعوا هاد الطريقه باش تلقاو لا ديفليكسيون، تبعوا الطريقه اللي غنعطيكم. واش واضح؟ اذا درنا طونجونت الفا ياك، طونجونت الفا اش غتساوي؟ غتساوي في ايكغيك اس على في اكس اس، تساوي كذلك اش؟ تساوي دي او. الا شديتو هاد المثلث هذا كامل من هنا لهنا لهنا، السينوس هو دي او، هو المسافه دي او على الكوسينوس على دي صافي. انا بغيت هاد دي او هادي اللي هي ما يسمى لا ديفليكسيون، اش غتساوي؟ غتساوي في ايكغيك اس على في اكس اس فوا دي. في ايكغيك اس على في اكس اس هادي هنا عفوا راه في زيرو، هادي عفوا في زيرو نسيتها، ولكن راه باين داكشي نتوما تكملوه من راسكم. اذا غنديرو في ايكغيك اس على في اكس اس اش غادي تعطينا؟ اذا ندير هنا نديرو هنا في ايكغيك اس، نحسبوها هي الاولى على في اكس اس تساوي اش؟ في ايكغيك اس هي كيو في او في ال على ام في زيرو مقسومه على في زيرو، يعني نضربها في واحد على في زيرو هي اش؟ هي كيو في او في ال على ام في زيرو او كاري. ايوا شتي هادشي نضربو في دي، انت لقيتي الديفليكسيون بطريقه اللي هي بسيطه. كاين اللي كيمشي كينقص هاد المسافه من هادي وكيتلف. اذا حنا باش ما نتلفوش طبقوا هادشي اللي درنا، ديروا لي زيكواسيون اوغير ديال لا سورتي اكس اس ايكغيك اس في اكس اس في ايكغيك اس، وشكون هي طونجونت الفا؟ هي في ايكغيك اس على في اكس اس، وتلقاوها بكل سهوله صافي. اذا غادي نعوضوا هادشي هنا وغنلقاو لا ديفليكسيون ديالنا دي او تساوي اش؟ تساوي كيو في او في ال على ام في زيرو او كاري في دي. الا قال لك اون فونكسيون دو يو و دي، دي شكون هي دي؟ هي هاد المسافه هادي، كنا قلنا هادي هي دي بين لي دو بلاك صافي. الا قال لك ماشي اون فونكسيون دو او ولكن يو و دي، غادي ديرها بكل بساطه. تعوضوا او شحال كتساوي؟ او كتساوي يو على دي ياك، تعوضوها هنا فهمتوا؟ اذا غادي تولي نديرها كاع هادشي الاخرى، غتولي اش دي او تساوي كيو في او اللي هي في يو في ال سور دي سور ام في زيرو او كاري في دي. اذا حنا لقينا ما يسمى ب لا ديفليكسيون، وبشحال اولا بشحال الديفيات لا شارج ديالنا، بشحال ديفيات لا شارج ديالنا واش واضح؟ بشحال بعدات على الاصل. كل ما كانش لو شون الكتريك غادي طيح في ام، ولكن ملي كان لو شون الكتريك بشحال بعدات ديك المسافه واش واضح؟ اذا كنتمنى يكون هذا الشيء كافي وواضح وشامل لهذا الدرس هذا ديال لو موفمون دون بارتيكول شارجي دون ان شون الكتريك يونيفورم. اذا هو سهل الا تبعتوا هذه الطرائق اللي درنا وتبعتوا الدروس ديال الميكانيك من الاول اللي درنا اش لي لوا دو نيوتن، درنا حركه ديال واحد الجسم على مستوى افقي في مستوى مائل في ان سيركولير اللي عنده اون تراجيكتوار اللي هي سيركولير. اذا هادشي كامل الا طبقتوه راه غادي يجيكم هادشي ساهل واش واضح. تنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هذا الدرس هذا، ونتلاقاو في الحصه القادمه اللي غادي نديرو فيها التمارين ديال الدرس الاول في هذا لي موفمون بلون اللي هو دي موفمون دون بروجيكتيل ثم الموفمون دون بارتيكول دون ان شون مانيتيك يونيفورم ثم لي زيكزيرسيس في هذا الدرس هذا. شكرا على حسن انتباهكم والى حصه قادمه ان شاء الله.